والصلاة على رسولنا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، فصلوا على خير البشر. السؤال كان في البداية أستاذي، لما سئلتم الأستاذ المتحدث عن الإمارات، لما سئلتم عن لا أنت كان ليك جملة عن الإمارات كده، قلت لما نتحدث عن كذا يبقى نتحدث عن الإمارات. واضح السؤال مباشرة أنه هو تحدث عن لماذا الإمارات، وهذا الجواب بالنسبة إلي أنا أعتذر من شخصكم، ولكن هو نوع من المراوغة. لو كانت دولة أخرى ستعمل مثل ما عملت الإمارات، لا، خلينا عند لماذا فعلت الإمارات ولم تفعل دولة أخرى. هذه المسألة الأولى. المسألة الثانية، هل تظنون أن أزمة الإمارات خاصة عندما تتحدثون عن مصالح، أي مصالح تتحدثون؟ الإمارات من أغنى الدول، بعيدا عن مال. أزمتكم الحقيقية هي أزمة الرجال، ليس لديكم رجال بذلك المستوى الذين يفرضون لكم وجود كدولة في العالم أجمع من دون مالكم. ليس لكم أداة ثانية غير المال. عن أي مصالح تتحدثون؟ أنا أقول، والأستاذ المتخصص في العلوم السياسية لربما يدرج هذا المصطلح أكثر من هذا. ممكن واحد يقول من هذا الجزائري اللي يتحدث عن الإمارات والخليج وبلده يحكمه يعني مقعد وجماعة اغتصبت البلد وسرقت الجزائر كلها. نعم، اسألني عن هذا وأجيبك، لكن لأن الموضوع هو الإمارات والسعودية ودول الخليج نتحدث عن هذا الموضوع. لما نروح للسعودية في النقطة تبنيهم أنهم يدافعون عن السنة، أنهم هم من يقودون العالم الإسلامي، أفعالهم لا تقول ذلك، تاريخهم لا يقول ذلك. أين السنة؟ أين العالم الإسلامي؟ وفلسطين صار لها، كتبت في يوم من الأيام قصيدة شعرية اقتربت مني طفلة كان اسمها أمال لمياء، قالت عماه أنقول عن الرجل ديوثا إن كان يقبل امرأة زانية؟ قلت نعم. فقالت وما نقول عن رجال أختهم تغتصب وقلوبهم لاهية. إذا كان حقيقة السعودية والإمارات لها من قضية تبحث عن قضيتها الإسلامية اللي هي الدين الإسلامي، ثم قوميتها العربية اللي هي فلسطين المحتلة، تحدثتم كلكم عن كل هذه المصالح، عن الأيادي الأجنبية. أين الأيادي الصهيونية؟ ونحن كجزائري أصالة عن نفسي ونيابة عن كل جزائريين أبدا لن نسمي شيء اسمه دولة. نحن لا نعترف بها، نعترف بالكيان الصهيوني واليهود. أين دورهم في كل ما يحدث؟ هل دائما تربطون يا أستاذي المتخصص في العلوم والعلاقات الدولية والعلوم السياسية الكيان الصهيوني بالكيان الأمريكي؟ لا، هناك كيانين منفصلين. أنا أقول الإمارات هي بني صهيون العرب، هي من سعت كل السعي لإرضاء أمريكا، لإرضاء بني صهيون، ولتحذو نفس الحول. مش مبالغ شوية إذا قلت الإمارات هي بني صهيون العرب؟ والله مجتمع معها الكثير من الدول العربية. ليس ما يحركني هو انفعال أو شاب. تعبنا ونحن في عمر 21 سنة. رسالة أخرى موجهة لهذا الشعب الإماراتي وللشعب الخليجي، هل تظنون أن ما تأكلونه حلال؟ لأن حكامكم، هل تساءلتم يعني بعد اليوم عن كل الأموال التي تصب في كرواتب لكم بعد كل عمل؟ هل تناسيتم أن الانطلاق من الله والعودة إلى الله؟ نحن دائما نبتعد عن إدخال الدين في السياسة، نعم، ولكن هو الأساس. الحق حق والباطل باطل. أين هل حكامكم، حكام الإمارات، حكام السعودية، حكام أهل الدول، هل لم يقتنعوا بعد أنهم أصبحوا من علامات قيام الساعة بالنصوص الشرعية؟